الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها. وقال الإمام السيوطي رضي الله عنه وأرضاه في رسالة صنفها حول موضوع المجددين أن العلماء اختلفوا: هل المجدد يكون واحدا في القرن الواحد، أم يجوز اشتراك جماعة في زمن وقرن واحد في تجديد الدين؟ اختلف العلماء، والراجح أن التجديد يكون بالفرد كما يكون بالجماعة، لأن لفظ من كما درستم في الأصول يفيد العموم. من وما يفيدان العموم، والعموم يشمل كل المجددين في القرن الواحد. فهذا الإمام ولا ريب جدد الله تعالى به الدين في شبه القارة الهندية وما حولها، وقبله الخاصة قبل العامة. فبعد مولده الشريف كما حكى إخواننا، وبعد تبحره في العلوم الشرعية المنيفة، وبعد أن صار مفتيا عالما مدرسا متبحرا يتكلم ب4 لغات على حد سواء بالعربية والأردية والسنسكرية الهندية والفارسية، وينظم بها الشعر كما سمعنا منذ قليل القصائد باللغات ال4 على حد سواء.